يا صباح النور بتوقيتي، صباح النور مع 12 مع الظهر. المهم اليوم ان شاء الله غادي نديكم معايا عند فيصل. فيصل ومن لا يعرفه، مول 5 دراهم. كما كتعرفوا انه كاين هنايا في الشارع ديال وجعروس. الشارع ديال وجعروس راه معروف في مكناس، مدينة مكناس. المهم زيد، يلا زيد ولبسيها. المهم انا قابطه لكم الشارع، راه هي مصبانه، راه داك مول التليفونات العلوي كاين هنا، Cash Plus. خلاص، هذا الشارع اللي بقى en face ديالي راه غادي يديكم لعند الوفاق ولا الزرهونيه ولا. المهم ها هو فيصل، وهذا مول الماعن اللي صورت لكم قبل محمد. قلت لكم مرحبا بكم عند محمد، دابا مرحبا بكم عند 5 دراهم. عرفتوا راه شفت عنده الجديد، داكشي باش جبتكم. ها هو مروان، مروان هنا. اهلا فيصل، مرحبا بكم عند فيصل. ها هو فيصل اللي عزيز عليا، ها وتبارك الله كاين الجديد هذا النهار. المهم خليكم معايا، انا غادي نشد لكم السليعه كاملة ان شاء الله. المهم انا غادي نحاول نبدا معكم من هنا. هانتوما هنا عنده هادشي ديال الحلوة، طوابع، هادشي ديال عيد الميلاد حتى هو متوفر موجود. سمحونا الا كان الصداع ديال الماطر لان الحانوت جاي في الشارع. هنا كاين شمع، هادو عاد جابوهم جدادين ديال الملحة والكمون، شوية د الحار. هادو كما كتشوفوا طوابع، مربع، المدور، النجمه، الورد، الكيسان. كاين هادو ديال باش كندهنو. المهم نزيدو، كاين هادو les papiers، هادو les tapis ديروهم للثلاجه ولا المهم كل واحد فاش كيبغي يستعملو، في الطبلة على الماكله. هنا غادي نشوفو هادو les pailles، هاد les tapis راه فيهم شكال، كاين حتى اللوان، les plastiques، cellophane. ها وجاب لي هادو، كنبغيهم هادو عزيزين عليا، كنحتاجهم مع هادي، عندي منهم وخصني نزيد، تيعجبوني. كنصايب ليها فيهم شكلاط في الدار، انا كيعجبني نصايب السقاطه الزنقة في الدار. هنا الماس ديال بيتزا، معالق. المهم هانتوما كتشوفوا كيبان لكم شنو كاين. الشيتات هذا راه ماشي 5 دراهم bien sûr، اللي يبان لكم ويحسبكم، ياك فيصل؟ هو جوج 10 دراهم، ال rouleau ب5 دراهم. لا يبان لكم غادي حسبت لكم راه جوج ب5 دراهم. لا معالق، معلقات صغار. هنا كاين هاد الورق papier aluminium ديال البوطه. كاين هادو زوينين الصراحه، انا دايرة وحيده في الدوش، كتعلقوا فيها هكا الكيوسه باش ما يديروش، ما يبقاش فيهم الماء وداكشي، كيتسقطروا زوينين. مقيبطات النشير، كاين ديال الخشب، كاين les plastiques، الكورده، ها المقيبطات في الشكل وانواع. كاين هاد البنينه، صحاب ال lunch box صيفطوا البنينه مع ولادكم. كاينين هادو راه كنت وريت شاركت معكم واحد الفيديو من قبل، معلقاهم في ديك الشبكة ديال الماعن الكحله. دوك الزيوفه ديال ال potager وهذا دغيا كنعلقوه هنايا كينشف ونعاود نحيدو نجمعوه في البلاكار. زوينين بصراحه، عمليين هاد المقيبطات. راه الفيديو اللي غتلقاو فيه ال vlog ديال اول vlog روتين ديال الكوزينة غتلقاوني راه بينتهم وقلت لكم راه عند فيصل. ايوا هو هذا فيصل. كريريطات، نعم واخ. هادو كرادات، les cure-dents، ها هما. هنا قرادات كبار. هاد اللعيبات غزالين ديال اللي كنحطوا عليهم الصراحة. هادو شوفوا هذا style غزال هكايا. شوفوا هادي فيها ال dessert وصحيحين الصراحة. شنو كاين هنا؟ هادشي ديال الكوزينة. عاود هنا كاين هادوك ديال الخشب، هادو عاود les tapis، طويجنات بلاستيك، هادو المايونيز. كنشوفوا اليدين ديال الكوكوت اللي خاصها شي يد، صفارات، طورنوفيسات. هاد اللعيبة كتحط ديكور، كتبقى تتشطح هاد التفيفيحه. دابا نشوف لكم شي وحده راه محلولة لهيه. تيو هاد اللعيبة كتعلق، ها هي الورقة ديالها، تحطوا فيها شي حاجة في الكوزينة. هادو لعيبات زوينين، كويسات. هنا كاينين 4 ب5 دراهم. راه كاين ما يدار. هانتوما بلاتي عاد نشوف معاكم من الفوق، خليونا باش ما ندوخوش، غنمشيو غير هنايا. هانتوما كاين هاد اللعيبات هادو، هذا scotch double face، هادو ديال الدوش. هاد القريعات ما عرفت ربما تحتاجوهم في شي حاجة. اليدين ديال الثلاجة. نستسمح. هادو ديال الدوش زويونين، 3 ب5 دراهم. هادو 3 ب5 دراهم ياك فيصل؟ هانتوما الرخا غير اللي ما بغا يدوش، ليك العزيز عليك. الكيوس. هنا كاين هادشي les shampoings. حويمضه هذيك مع هادي. هادو ديال البوطا ديال تعلقوا فيهم بصراحة كيلصقوا زويونين. شفت وحده عند ماما لاصقه مزيان. هادو ديال شي السنان je pense. والله الا خصني ندي شي وحيده كتحشي فيهم الشيته زويونين. هادي حتى هي خصني ندي منها وحده. ما عرفتش في الدوش، لافابو عندي في الدوش واش كيلصقوا مزيان او لا لا. كاين الصابون، خلي بلاتي ونرجع لكم لديك الصمطه اللي الفوق. خليونا غير مع هاد الطبيله هادي. هنا هادشي ديال الدوش، ديال جيكس، ديال الماعن كما كتشوفوا، بونجات. هادو باش نمسحو الطبالي، les torchons. ايوي كاين شيتات ديال السنان. ودابا كاين هنا هادشي ديال التجميل، تقاشر. عرفتو راه السلعة عاد جاية، سمحوا لنا على الروينه. هادو تقيشرات الرجال، هانتوما 2 ب5 دراهم. لا لا هادو ماشي جوج، يمكن واحد ب5 دراهم تقشيره. هاك هادو الرجال. ها هما هادو العيالات هنا باش ما يتداخلوش. تقشيره ب5 دراهم، زعما 2 رجلين. هنا هادشي حطي عندك يا ماما الحمراء. عندكم هنا هادشي ديال التجميل. عندكم هنا مروان. مروان واعر. مروان تقدروا تلقاوه عند فيصل، تقدروا تلقاوه عند عبد الكريم. اي غادي نشوفوا هنا. دابا فين كان واقف. هنا كاين les couches، كاين lingettes، كاين هاد الصابون البلدي بالانواع، كاين بالورد، كاين بالعكر الفاسي، كاين بالكاليبتوس، كاين الاركان، بزاف الاشكال والانواع الصابون البلدي. عندكم هنايا هذاك الماء الصباغه، والصباغه الصباغات اللي ولاو كيدوروا هاد الايامات، هذوك اللوينات النيت الصفر والخضر. ايوا هانتوما كما شفتوا هاد الجهة هادي. دابا غنشوف معكم عاوتاني هنا هادي حنة الشعر، كاين المراية، كاين هادو اللي كيحتاجوهم، هاد دير فيهم الزيت ولا شي حاجة. كاين هاد البندويات كما كتشوفوا، كاين هادو ديال الهايه اللي عندها شي وليد كيدير الهايه ولا بنوته، ها هما اولا تقدروا تعلقوهم حتى في تليفوناتكم راه زوينين. هادوك ديال التليفون ها هما من اللي تصبحوا فيهم، هذا مزيانين. نشوف معاكم سيبحات على مزيناتهم. هنا هانتوما صحاب هاد les accessoires. كاين الباندات، لاستيكات، قبطات. هانتوما برعوا وليداتكم، الضفار، الشيتات، قيس. هذا une gamme فيها الباندات ومقيبطات و bandeaux. عينه بنتي عيني هكا شوية. هنا هذا عود الند ريحته زوينة. والالعاب، خيطات، زيطمات. هانتوما هذا الحمام، هاد اللعيبات ديال الثلاجة. عاوتاني كاين مروان، ها هو. شوف مروان والله الا عزيز عليا بزاف كاع. يا ربي منين نمشي نتقدى عند عبد الكريم عاوتاني ندير لكم فيديو نلقاه عاوتاني تماك. ها نتوما هذا هو ضيف الشرف د هذا الفيديو هذا النهار، هو مروان. كاين الفيضان، ماشي الفيضان ديال بصح، قصص الفيضان ديال بالعاني، البحث عن الاعشاش، الزائر الغريب، من ينقذ الفراخ. قصص هانتوما قصص زعما على مزيناتهم. نعم ها هما القصص الصغيورين، عقلة الاسبوع. والله الا قصص غزالين، شي قراو وليداتكم. كاين هاد الرياكات هادو شوفوا، هادو ديال الصباغه. ها هي هادي، وما عندوش الصباغه، تنديوهم بجوج مع بعضياتهم. انت عقلي عليها. المهم تنرجعوا هادشي اللي قلنا عجبنا غادي نرجعوا نهزوه. ها وفيصل جاب طاسه د lunch box فيها معلقه، جوج معلقات ما مقسوماش يمكن من الداخل. بلاتي بلاتي باش ما ندوخش عاد نرجع لكم لهادشي اللي لتحت، خليونا غير في هادشي اللي الفوق. هنا كاين هاد الزويفات، فويطات، هادي غزاله ديال دايرين فيها زعما طوموبيل، زعما كتمسح طوموبيل مزيان. فويطه الصراحة على مزيناتها، تنفعني انا في البوطه. البوطه ما كنلقاش اللي كينشفها لي مزيان. دابا نجرب شي وحيده. هانتوما وكاين هاد les tapis ديال الثلاجة كما كتشوفوا اللي كيداروا للثلاجه على مزيناتهم. كاين هادو عاود اللي كيبغي ال simple ما بغاش الزواق، اولا تديو بجوج وتبدلو. ايفولكي هادي ميكا ديال الطبلة، وهادو ديال الصوينيات. المهم هاد الدورة ديال هاد الطبالي اللي هنا انا جبتها لكم. دابا غادي نشد لكم شوية الفوق، غادي نبدا عاود من الفوق. عشاق الماعن، ها الكيسان هادو في الصراحة على مزينهم، كيسان صحاحين ترى تقالين، 6 ب 600 مخيرة. هادو حتى هما. كاين هادو، كاين هادو، هاد الشكل ثاني. هذا صغيور مزيون. طويجنات، معطر الجو، طواسي ديال البلاستيك، راه داكشي عالي. هنا هادشي الصابون ديال الماعن، معطر الجو. هاد القراعه تا هما على مزينهم. هانتوما صابون ديال اليدين، السويكات ديال les cadeaux، هادوك القراعي د العصير. هادو غرار في الماء. شوفوا شوفوا هادي، شوفوا شوفوا مريشه على مزينة، ولكن هي ديكور. هادو ديال الزيت، زيت العود، بصراحة غزالين. هانتوما المقيلات، الطبيصلات. شنو لقات هادي؟ هانتوما طبيصلات ديال الوليدات. هذا الزر ما تبقاش، الا كليتي فيها صافي كتفزق وتحيد، ما تاكليش فيها. وانتي كبرت. هنا زلايف، كاين هاد الطاسات هادو اللي بالغطاتي ديالهم، بصراحة على مزيناتهم. الثلاجة والله الا زوينين، زاج. هنا صافي انا شفت معكم هاد الشيء اللي هنا كامل. انا كنخلي لكم الفيديو غادي على خاطرو باش تشوفوا الشوفه النهائية. وغنشوف معكم دابا هادشي اللي في الارض هنا. طواسيد الصابون. هاد الفيديو بصراحة طويل، نقدر نقسمو لكم على جوج. هانتوما ها c'est bon. عينه هادي نشوف هنا صافي. هادو les lunch box انا كنت شفتهم معاكم. انا نوريكم عاود هنا. هنا كاين سطوله، الشباكي، الشبيكات ديال الخبز، حتى هادي غزيوله. شوفوا الشباكي، بانيوات. هاد البانيوات حتى هما كبارين غزالين. هانتوما باش يبان لكم قداش، شوفوا قداش راه كبير على مزيناتو. هانتوما هنا لتحت كاين هادو كويسات، صنيدقات فين يخبعوا وليداتكم الفلوس. ها هما هاد القطيطه راه عند هادي كتعمرها، عندها وحيده قلة ديال زمان. طويصات صافي. هنا صورت معكم هاد الجهة كاملة، كنديروا تذكير. وشوفوا راه كاينه حتى الكاميرا، ها هي، لحقاش راه كيجيو هادوك اللي قاطعين يديهم من يد الرحمة. ايوا قول لهم قبل ما يشوفكم ربي راه شافتكم حتى الكاميرا هنايا. ها ولا راه قبل ما تشوفكم الكاميرا شافكم ربي بعدا هو الاول، الكاميرا حتى هي شافتكم، راه كنشوفوكم اش كديروا. صافي ها هي ها الكاميرا الاخرى، محل مزود بالكاميرات، حيت راه كنشوفوا في الكاميرا شي حوايج لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم رجعت معكم لهاد الجهة هادي اللي شديت معكم، هادشي شديت معكم في الاول. دابا غنشد معكم اللي الفوق. كاين les shampoings، هانتوما بلاتي نشوف لكم هنا انواع les pâtes. ها هي، شوفوا هاد النجيمات على مزيناتهم هادو، les biscuits. هانتوما نشوف معاكم هذا شتوه. les dentifrices بالاشكال والانواع، les pâtes بالالوان. وهنا les biscuits كما كتشوفوا كاين Cowbell. شنو هذيك؟ La mousse chocolat، les crèmes glacées، كاين بيكربونات، كاين الجمر على ود البخور، كاين les pâtes، الشوكولا، الزبيده، الزبده، اللذة ديال الحلوى، قريعه العسل، الخل. هنا واحد كبير واحد صغير ب5 دراهم. هانتوما كاين les sauces. بلاتي نشد لكم دوك les sauces. هانتوما les biscuits، اتاي. المهم عرفتوا راه المحل تبارك الله الصلاة على النبي عامر، غير اجيو وتشوفوا بعينيكم، راه العين حسن من الكاميرا، حنا غير كنقربوكم من الصوره. شوفوا هنا لتحت كاين هكايا هاد المعالق، كاين هادو الجفايف، كاين اللي عندكم دوك الجفايف، هذا بصراحة زويون باش تلصقوه. كاين هاد الشبيكات هادو، كاينه هادي، انا نشوف معكم ديالاش. تسقطوا اللي كيحطوا هكا الماعن مزروبين غير فوق ال potager. كاين هاد اللعيبة كتسقطروا فيها هاد اللسين هذا تيهبط الماء لافابو بحال هكا. نتوما شوفوا التصويره، صراحة زوين هاد اللعيبة هادي ب5 دراهم رخله. هانتوما هادو ديال الحمام، نزيدكم ها هما الشباكي عاود. هادي ديال الصبابط فين تحشيو الصبابط. هاد الغراف صفاي هنا ديال البيض، طحانات، فازات، عصارة الليمون، سراحات. هذيك اللعيبة باش كنشطبوا الكركاره، ها هي كاينه هذه وكاينه مولات اليد. نتوما تبارك الله. وها البالات، hop là، من هنا غيبان مزيان هكا. ها البالات ديال الزبل حاشاكم، وشطابات وكراطات. نرجع نشوف معكم هاد الجهة هادي، هذيك بشبش د الحلاق، بشبش، شبيكات، بالات صغيورين مع شطيطيبه، هادو هي صغيورين على قد القبيطه د اليد. طاسات بالغطايه، هانتوما محقن. المهم هنا لتحت كتلقاو البلاستيك، ديما الطبلة الفوق لتحت كتلقاو البلاستيك. هاد اللعيبات زوينين ديال الغبرة، الشبيكات، الفاط. وهنا محيبقات ها هما في الخضر والكحل. كاين هاد les bols كبار، كاين ديال البوطه اللي كتحطوا عليهم البوطه. نتوما نحيد لكم هاد الشباكي هادي. وكاين الشبيكات ديال هذا، طاسات lunch box. Hop là، دابا غنشوف معكم هاد الطبلة اللي الوسط، سالينا لتحت والفوق. هنا هانتوما تبارك الله، هانتوما انا كنوريكم ها المسائل. دابا هادشي كله راه صورت لكم عن قرب، كنعاود معكم فيديو عن بعد. هانتوما ها هو. دابا بقات لنا هاد الطبلة هادي الوسطانيه هادي اسيادي، هادو خلاص بلاصتهم الفوق. Sauce algérienne، كتلقاو المايونيز، sauce frites، هانتوما les sauces اشكال وانواع. الاندومي، هانتوما الاندومي جوج كاع ماشي حتى وحده، جوج ب5 دراهم. هذا هاد الحك البريكه. ايوا على بركة الله، اجي نشوفوا هاد الطبيله. هانتوما مطيشه د الحك زوج ب5 دراهم. هيا la sauce هادي زوج ب5 دراهم. هادي حتى هي، ها هما زوج ب5 دراهم. موزاريلا، فرماج، هادشي راه كله طري، راه عاد زعما مقطع، ماشي قديم. هانتوما كاين الفرماج كما كتشوفوا. وهذا بشحال فيصل هذا الفرماج؟ هو 5 دراهم ولا زايد؟ فرماج ها هذا ماشي 5 دراهم، 5 دراهم هذه اللي محلوله، ياك؟ داكشي 6 دراهم، هذه 6 دراهم وهذه 11 درهم، لان راه فيها جوج طبقات، راه باينه. المهم هنا هادشي اللي كيكون في الطبلة راه ما تيكونش sûr كله 5 دراهم، كتلقاو شي حاجة زايده، درهم، 2 دراهم. هانتوما كاين انواع د الكاشير، يعني لا لقيتو شي فرق على 5 دراهم كتسمعوا 6 دراهم صافي، ماشي 6 دراهم، 7 دراهم، ياك؟ خمسة، صافي. كاين غير 5 دراهم و6 دراهم، يعني ماشي بحال شي محلات كتسمعي كلشي ب5 دراهم، كتدخلي وكيبقى يصدمك بشي اثمنه خياليه. هنا لا، الحمد لله، داكشي اللي وريتكم كله 5 دراهم، شي حاجة قليله اللي غادي يتزاد عليكم فيها درهم، لان على حسب دابا راكم عارفين غلاء الاسعار وكلشي تزاد، باش الواحد ما يضيعش. هنا نتوما maïs، ها ال chapelure، هادشي معبور ناضي، بلا ما عاد تمشي للحانوت وتشدي النوبه. فيصل تيتكلف ويوجد ليكم، غير هزي وخلصي، بلا ما عاد تقولي دير لي واحد 5 دراهم العدس، ها هي معبوره ناضيه. هانتوما لويبيا، ها عطريه حتى هي واجده، بلا ما تشقاي. كاين هاد البسكوي هذا، هانتوما الحلوة، دخلوا على هاد الحلوة هادي قديمه، انيس، ايه هي مكي انيس، طلع لها الشان ولات في ال sachet. كاين هاد الحلوة هادي د ال fruits، وكاين بلاطويات، بغيتي الكبير بغيتي الصغير كلشي نفس الثمن. كاين هاد القريعات د الزيت كديري فيهم الزيت، انا كندير فيها الزيت رومية راه كبيره. وكاين les tableaux، كاين هاد الشبيكات على مزيناتهم. ال vase دارت فيه هادي لهادوك ديال باش كيمسحوا الغبرة. وهنا ها هي اللي قلت لكم ديك العلاقه، ها انتم هي معلقين فيها الكيوس، يعني هادشي هادي ب5 دراهم، ثلاثة د الكيوس ب5 دراهم. راه هما كنت شفتهم في شي قنت لهيه، هنا ها هما ثلاثة ب5 دراهم مع هاد العلاقة هادي، ديروها في الدوش ولا هكا. كاين اللي يديرها في البيت عندها تعلق فيها الدروع، المهم على حسب. oups، وكاين الكورات، كاين السينتات ديال عيد الميلاد. ايوا هذا كان هو المحل ديال فيصل، انا حاولت ما امكن نصور لكم كلشي. هنا هاد الثلاجة راه المشروبات راه داير الاثمنه عليها كما كتشوفوا، 2 دراهم، 6 دراهم، 5 دراهم. هنا هادشي ديال les chips، وكتكون حتى العجينه. وصلنا لخبز الطوست اخويا فيصل، والبيتزا والبرجر وانواع التيد، جافيل. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو، نتمناو المحل ينال اعجابكم واجيو مرحبا بكم. وانا قبل في الاول الفيديو راني صورت لكم الباب وصورت لكم النعت فين جا. مرحبا بكم. نتوما ها الشارع، نعاود نصور لكم ثاني مرة الشارع. هذا هو الشارع اللي كيطلع lycée عبد الرحمن بن زيدان. وتسناوني في فيديو جديد ان شاء الله في ذاك المحل. راه هو سير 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 مول الهوندا سير. بلاتي بلاتي بلاتي، هنا ان شاء الله الفيديو الجديد غادي يكون هنا عند عبد الرزاق. ها هو عبد الرزاق، ها. يلا نقول لكم الى اللقاء ومرحبا بكم عند السي فيصل، فيصل الظرافات. ها هو، شي كلمة لل client ديالك. وجعروس، هميزات وجعروس، كلشي 5 ديال الدراهم. وهنا من بعد ما جيت للدار، انا بغيت نوريكم شنو خديت. خديت هادو ديال السيليكون ديال الشكلاط، كيعجبوني بزاف. وخديت هذا ال coton-tige، خديت هاد الشميعات، هادو غادي نحتاجهم. نسيت هادوك ديال السنان، نسيتهم، ديال الشيتات د السنان نسيتها، خصني نعاود نرجع باش ناخذهم. خديت هاد ال bandeau، خديت ال papier، خديت هادو ديال الكويغطات الحلوه. و déjà بصراحة راه داكشي اللي عنده في المحل راه النص الكبير عندي انا، راه محالي هذاك. هاد les pâtes واخا الصراحة ماشي صحيه، ولكن لصقات لي عليها هادي، ما عندي ما ندير، واحد المرة في العامين ماشي مشكل. قبطه النشير لان كلهم تهرسوا ليا. واخر حاجة خديت هي هاد الترموس، ماشي من عنده، من عند خوه اللي شاركت معكم الفيديو قبل من هذا. وهنا نقول لكم الى اللقاء، موعدنا فيديو جديد ان شاء الله.